السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا ومرحبا بكم خوتي خواتاتي في فيديو جديد ودرس جديد. بداية كنتمنى تكونوا مزيانين ورمضان مبارك سعيد، الله يدخلوا عليكم بالصحة والهنا وبكل ما كتمناو. درس اليوم إن شاء الله سيكون عبارة عن حوار. هذا الحوار غادي يكون حول العطلة أو باكاسيونيس تحت عنوان Donde os gustaría ir de vacaciones. Donde os gustaría ir de vacaciones. أين تودون الذهاب في العطلة؟ والهدف من هذا الديالوج هذا هو أننا نعرف مجموعة من الكلمات والمصطلحات الجديدة اللي عندها علاقة بالعطلة. لنبدأ على بركة الله. بداية وقبل ما نبداو أريد أن أشير على أن هذا الحوار هذا غادي يكون حوار عائلي يدور بين عائلة، وكيف ما سبق وقلت على أن العنوان ديال هذا الدرس أو هذا الحوار سيكون Donde os gustaría ir de vacaciones. Donde os gustaría ir de vacaciones. إلى أين تودون الذهاب في العطلة، أو فين بغيتوا تمشيو، أو فين كيعجبكم تمشيو في العطلة. Yo lo único lo que pido es no volver a acampar como hicimos el año pasado. Yo lo único lo que pido es no volver a acampar como hicimos el año pasado. أنا كل ما أطلبه هو عدم العودة للتخييم مرة أخرى كما فعلنا في العام السابق. كل ما أطلبه هو عدم العودة للتخييم كما فعلنا في العام الماضي. Yo lo único lo que pido es no volver a acampar como hicimos el año pasado. acampar وهو التخييم. فعل acampar هو التخييم. هنا يقول أنا فقط أو ما أريد أن أقول هو عدم العودة، أو ما خصنيش نرجع نخيم مرة أخرى كيف ما عملنا العام السابق. El internet en el camping era muy lento. El internet en el camping era muy lento. الانترنت في المخيم كان بطيء جدا. الانترنت في المخيم كان بطيء جدا. El internet en el camping era muy lento. camping هو المخيم، lento وهو بطيء كما كنقولوا بالدارجة ثقيل. علاش ما باغيش يمشي يخيم؟ لأن الانترنت في المخيم كان ثقيل بزاف. había muchísimos mosquitos. había muchísimos mosquitos. هذا سبب آخر، كان هنالك الكثير من البعوض أو الحشرات. كان هنالك الكثير من البعوض أو الحشرات، الحشرات أو البعوض. había muchísimos mosquitos. mosquitos وهما البعوض أو الحشرات. هذا سبب آخر علاش ما باغيش يمشي يخيم. قلنا الانترنت كان ضعيف، بالإضافة إلى ذلك كان هنالك الكثير من البعوض. siempre intentabas lucirte delante de las chicas. Siempre intentabas lucirte delante de las chicas. كنت دائما تحاول التباهي أمام الفتيات. دائما كنت تحاول التباهي أمام الفتيات. lucirte وهو التباهي كما كنقولوا بالدارجة، دائما كنت كتبغي تبان حدا البنات. siempre intentabas lucirte delante de las chicas. وكيف ما سبق وقلت على أن هذا حوار عائلي كيدور بين عائلة. واضح؟ مثال آخر أو تتمة. no es verdad. no es verdad. هذا ليس صحيح. هذا ليس صحيح. no es verdad. no es verdad. هذا ليس صحيح أو ليس صحيح. ¿Quién se cayó al río delante de toda la gente? ¿Quién se cayó al río delante de toda la gente? من سقط في النهر أمام جميع الناس. من الذي سقط في النهر أمام جميع الناس أو أمام كل الناس. ¿Quién se cayó al río delante de toda la gente? río وهو النهر. من سقط في النهر، أو كيبغي يقول له هنا شكون اللي طاح في النهر أو في الواد أمام جميع الناس. dejad de discutir. dejad de discutir. توقف عن الجدل. توقف عن الجدل. dejad de discutir.
اترك أو توقف عن الجدل. Lo importante es decidir dónde vamos a ir de vacaciones. Lo importante es decidir dónde vamos a ir de vacaciones. الشيء المهم أو المهم هو أن نقرر أين سنذهب في العطلة. الأهم هو أن نقرر إلى أين سنذهب في العطلة أو في الإجازة. Lo importante es decidir dónde vamos a ir de vacaciones. Decidir هو أن تقرر أو قرر. A mí me gustaría ir al mar de nuevo. A mí me gustaría ir al mar de nuevo. أنا أود الذهاب إلى البحر مرة أخرى. أنا أود الذهاب إلى البحر مرة أخرى. أو أنا بغيت نمشي للبحر مرة أخرى. هذا واحد من العائلة كيقول هذه الهضرة هذه، كيقول أمي ما غوستاريا إير المار دي نويبو. وكيف ما قلت أن الهدف من هذا الحوار هو ناخذ الكلمات والمصطلحات اللي غادي نحتاجو في العطلة. Pero desde luego no quiero ir en avión. Pero desde luego no quiero ir en avión. ولكن بالطبع لا أريد السفر بالطائرة. ولكن بالطبع لا أريد السفر بالطائرة. هنا كيقول pero desde luego no quiero ir en avión. ولكن أنا ما بغيتش نمشي في الطائرة. علاش؟ شنو السبب؟ hay que cuidar el medio ambiente y los aviones contaminan mucho. Hay que cuidar el medio ambiente y los aviones contaminan mucho. يجب المحافظة على الميديو أمبينتي. الميديو أمبينتي وهي البيئة. ميديو أمبينتي هي البيئة. إي لوس أفيونيس والطائرات شنو كيعملوا؟ كونتامينان موتشو، كيلوثوا الجو بزاف أو كيلوثوا البيئة بزاف. هذا هو السبب علاش ما باغيش يمشي في الطائرة. أي كي كويدار الميديو أمبينتي، يعني يجب المحافظة على البيئة لأن الطائرات كونتامينان كتلوث الجو كثيرا. Podríamos ir en tren a Málaga. Nunca he estado en esas playas. Podríamos ir en tren a Málaga. Nunca he estado en esas playas. يمكننا الذهاب في القطار إلى مالاغا لأنني لم أزر تلك الشواطئ من قبل. يمكننا الذهاب بالقطار إلى مالاغا لأنني لم أزر تلك الشواطئ من قبل أو مطلقا. واضح؟ Podríamos ir en tren a Málaga. Nunca he estado en esas playas. playas هي كلمة معروفة وهي الشواطئ. Hay un anuncio aquí. Hay un anuncio aquí. يوجد إعلان هنا. يوجد إعلان هنا. Hay un anuncio aquí. يوجد واحد الإعلان هنا. anuncio وهو الإعلان. هنا الإعلان كيكون في الجريدة، كيكون في التلفازة، كيكون إلى آخره. anuncio وهو الإعلان. شنو في هذا الإعلان هذا؟ vacaciones en Marbella. vacaciones en Marbella. العطل في ماربيا أو الإجازة في ماربيا أو قضاء العطلة في ماربيا. vacaciones en Marbella. Atractivo apartamento de vacaciones. Atractivo apartamento de vacaciones. شقة جذابة للعطلة أو للإجازة. شقة جذابة أو رائعة أو جذابة للإجازة أو مناسبة للإجازة، أو كيف ما كنقولوا بالدارجة هي واحد الشقة مناسبة أو جذابة بزاف مزيونة لقضاء العطلة. de vacaciones. Atractivo apartamento de vacaciones. apartamento وهي شقة. atractivo وهي جذابة. con terraza e alquiler de un velero. con terraza e alquiler de un velero. هاد الشقة هادي عندها واحد التيراسة اللي هي واحد الأرض واستئجار مركب شراعي. un velero هو مركب شراعي، يعني شقة فيها تيراسة ويمكن لك تستأجر مركب شراعي.
un velero هو مركب شراعي. alquiler وهو الكراء. en Marbella, una de las mejores zonas de Málaga. en Marbella, una de las mejores zonas de Málaga. Marbella هي واحدة من أفضل الأماكن أو المناطق في مالاغا. ماربيا هي واحدة من أفضل المناطق أو الأماكن في مالاغا أو لمالاغا. en Marbella, una de las mejores zonas en Málaga. Pero no sabemos navegar. Pero no sabemos navegar. لكننا لا نعرف التصفح أو التنقل. لا نعرف التصفح. Pero no sabemos navegar. navegar هو الفعل ديال أننا كنمشيو للإنترنت ونشعلوا البيسي ونبحثوا هذاك العملية البحث في الإنترنت أو بصفة عامة كتسمى navegar. كنظن على أنها بالعربية تصفح. Pero no sabemos navegar. لا نعرف التصفح. واضح؟ tiene parque acuático. tiene parque acuático. هل لديه حديقة مائية؟ هل لديه حديقة مائية؟ tiene parque acuático. parque acuático هي حديقة مائية. ملي كيكون عندنا واحد لابيسينات وإلى آخره كتسمى حديقة مائية. parque acuático. tiene internet. هل لديها انترنت أو هذه المنطقة فيها انترنت؟ no, no tiene ninguna de las dos cosas. no, no tiene ninguna de las dos cosas. لا، ليس لديها أي منهما أو ليس لديها أي من هذه الأشياء. no, no tiene ninguna de las dos cosas. كيف ما كنقولوا بالدارجة ما فيها حتى شي حاجة من هاد جوج حاجات هادو اللي طلبتو، يعني الانترنت والباركي اكواتيكو ما كايناش في هاد البلاصه هادي، ما كايناش. نو no tiene ninguna de las dos cosas. vaya aburrimiento. vaya aburrimiento. يا له من ملل. يا له من ملل. vaya aburrimiento أو هذا شيء ممل. ممل أو ممل جدا. ¿Qué os parece ir a Italia? ¿Qué os parece ir a Italia? ماذا يبدو لكم في الذهاب إلى إيطاليا؟ أو شنو يظهر لكم أننا نمشيو لإيطاليا؟ ¿Qué os parece ir a Italia? ماذا يبدو لكم عن الذهاب إلى إيطاليا؟ أو شنو رأيكم نمشيو لإيطاليا؟ Hay apartamentos a precio asequible cerca del centro de Roma. Hay apartamentos a precio asequible cerca del centro de Roma. هناك شقق بأسعار معقولة بالقرب من وسط روما. هناك شقق بأسعار معقولة بالقرب من وسط روما. Hay apartamentos كيف ما قلنا apartamentos وهم الشقق a precio asequible يعني asequible وهو بأسعار معقولة كنقولوا بثمن مناسب. cerca del centro de Roma يعني بالقرب من المركز ديال روما أو في المدينة ديال روما. Roma es una ciudad muy bonita. Tiene muchos monumentos que visitar. Roma es una ciudad muy bonita. Tiene muchos monumentos que visitar. روما هي واحد المدينة جميلة جدا ولديها مجموعة من المعالم. مونومنتوس هما المعالم، معالم تاريخية التي تستحق الزيارة أو اللي خصنا نزوروها. روما es una ciudad muy bonita. tiene muchos monumentos que visitar. يعني روما هي واحد المدينة جميلة ولديها مجموعة من المعالم. مونومنتوس هما المعالم التي تستحق الزيارة. No me apetece estar caminando todo el día. No me apetece estar caminando todo el día. لا أشعر بالرغبة في المشي طوال اليوم. لا أشعر بالرغبة في المشي طوال اليوم. No me apetece estar caminando todo el día. لا أشعر بالرغبة في المشي طوال اليوم.
Las vacaciones son para relajarse y descansar. Las vacaciones son para relajarse y descansar. العطل هي للاسترخاء والراحة. العطل أو الإجازة هي للاسترخاء والراحة. Las vacaciones son para relajarse. relajarse وهو الاسترخاء والراحة. كيف ما كنقولوا بالدارجة العطلة ديال الاسترخاء والاستجمام وديال الراحة. De todos modos, creo que este año no se puede viajar a Italia. De todos modos, creo que este año no se puede viajar a Italia. على أي حال أو على أي حال أظن أو أعتقد أن هذا العام لا يمكن السفر إلى إيطاليا. على أي حال أعتقد أنه لا يمكن السفر إلى إيطاليا هذا العام. De todos modos, creo que este año no se puede viajar a Italia. Así es. Este año es un poco complicado todo. Así es. Este año es un poco complicado todo. هذا صحيح. هذا العام معقد بعض الشيء أو كل شيء. هذا صحيح. هذا العام معقد بعض الشيء. Así es. Este año es un poco complicado. هي معقد. معقد كله. Okay. Todo. Quedémonos en España. Hay lugares muy bonitos aquí. Quedémonos en España. Hay lugares muy bonitos aquí. دعنا نبقى في إسبانيا. هناك أماكن كنقولوا جميلة للغاية هنا. دعنا نبقى في إسبانيا. هنا توجد أماكن جميلة أو ممتعة أو لطيفة جدا هنا. Quedémonos en España. Hay lugares muy bonitos aquí. Lugares هما الأماكن. Está bien, pero como dije, nada de acampar. Está bien, pero como dije, nada de acampar. جيد، ولكن كما قلت لا للتخييم. جيد، ولكن كما قلت لا للتخييم. Está bien, pero como dije, nada de acampar. وكيف ما قلت acampar وهو التخييم. Yo quiero ir de pesca. Yo quiero ir de pesca. أنا أريد الذهاب للصيد. أنا أريد الذهاب للصيد. Yo quiero ir de pesca. pesca وهو الصيد. الصيد. Y yo quiero un lugar donde poder bañarme, que el sitio al menos tenga piscina. Y yo quiero un lugar donde poder bañarme, que el sitio al menos tenga piscina. وأنا أريد مكان الذي يمكن السباحة فيه أو يمكنني أن أسبح فيه كي السيتيو وعلى الأقل هذا المكان يكون عنده مسبح أو حوض سباحة. أنا أريد مكان يمكنني الاستحمام فيه وعلى الأقل يكون فيه واحد لابيسينا أو حوض سباحة. A mí me gustaría volver a ir a la montaña. A mí me gustaría volver a ir a la montaña. وأنا أود الذهاب إلى الجبال مرة أخرى. وأنا أود الذهاب إلى الجبال مرة أخرى. A mí me gustaría volver a ir a la montaña. ¿Qué os parece ir a Asturias? ¿Qué os parece ir a Asturias? ما رأيكم بالذهاب إلى أستورياس؟ ما رأيكم بالذهاب إلى أستورياس؟ ¿Qué os parece ir a Asturias? أستورياس هي واحد المنطقة جات في إسبانيا. Allí hay tanto mar para bañarse, montañas para dar un paseo y también hay lugares en los que se puede pescar. Allí hay tanto mar para bañarse, montañas para dar un paseo y también hay lugares en los que se puede pescar. هناك توجد العديد من البحار للسباحة.
كذلك مجموعة من الجبال للتنزه أو التمشي. كذلك توجد أماكن للصيد أو التي يمكن لك فيها الصيد. أي تانتومار para bañarse، مجموعة من البحار للسباحة. مونتانياس هما الجبال. para dar un paseo هي للمشي أو للتنزه. También hay lugares en los que se puede pescar. كذلك هنالك أماكن اللي يمكن تصيد فيها أو تصطاد فيها. Suena muy bien. تبدو جيدة جدا. Suena muy bien. Estoy de acuerdo. أنا موافق. Estoy de acuerdo. الأول قال أنا موافق. Es un camping de lujo en plena naturaleza que ofrece bungalows con 5 camas, cocina completa, terraza propia y unas excelentes visitas al mar. Es un camping de lujo en plena naturaleza que ofrece bungalows con 5 camas, cocina completa, terraza propia y una excelente visitas al mar. ماذا يريدون القول هنا؟ اس اون كامبينغ دي لوخو، هو واحد الكامبينغ. دابا هما كيهضروا على الكامبينغ اللي كاينه في اوستورياس. هو واحد الكامبينغ دي لوخو هو فاخر، شي حاجه لوخو فاخر. ان بلينا ناتوراليزا، في وسط الطبيعه، والطبيعه يعني بزاف. كي اوفريثي بونغالوس، اللي كتقدم لك واحد الاكواخ. بونغالوس هما الاكواخ، الكوخ اللي كيكون معدل من الخشب. كون 5 كاماس راه هما باينين، كتعطيك 5 ديال الاسره او الكامات. كوثينا كومبليتا، واحد المطبخ كامل. تيراثا بروبيا، كتعطيك واحد الارض ديالك خاصه. اي اوناس اكسلنتس بيسيتاس المار، واحد الزيارات او مناظر رائعه على البحر. أعيد، اس اون كامبينغ دي لوخو، واحد الكامبينغ ديال لوخو. قلنا اللوخو هي واحد الكلمه، شي حاجه فاخره. اي حاجه كنقولوا شي حاجه واعره كنقولوا اللوخو. ان بلينا ناتوراليزا، هي جا في وسط الطبيعه. كي اوفريثي بونغالوس، قلنا كتقدم لك بونغالوس هما الاكواخ. الكوخ قلنا هو اللي كيكون معدل من الخشب. كون 5 كاماس، هاد الكوخ فيه 5 الكامات. كوثينا كومبليتا، فيه واحد المطبخ كامل. تيراثا بروبيا، واحد الطرف الارض ديالك خاص. اي اوناس اكسلنتس بيسيتاس المار، واحد المناظر رائعه وممتازه كتطل على البحر. No, me niego, es casi como acampar. No, me niego, es casi como acampar. لا، أنا أرفض، إنه مثل التخييم تماما. لا، أنا أرفض، إنه مثل التخييم تماما. نو مي نييغو، هذا شي واحد قال لك أنني واحد في ديك العائلة قال لك أنا كنرفض. مي نييغو كنرفض. اسكاسي كومو أكامبار، قال لك هذا بحال التخييم. هو ديجا كان قال على أنه ما خصوش يخيم. حنا الهدف ماشي هو نعرفوا الأحداث، ولكن الهدف هو نعرفوا الكلمات والمصطلحات الجديدة. También alquilan un apartamento con 4 habitaciones cerca del glamping del Huarca. También alquilan un apartamento con 4 habitaciones cerca del glamping del Huarca. كذلك شنو كيديروا آخر؟ يقوموا بكراء شقق كون 4 habitaciones اللي فيها 4 ديال البيوت قريبة من الجلامبينغ ديال الواركا. واحد المكان سميتو جلامبينغ ديال الواركا. طامبيان قلنا اش كيديروا؟ كيكريو او كراء شقق فيها 4 بيوت قريبه من الجلامبينغ دي الواركا، حيت هو قال لك ما خصوش يخيم. كيوس باريثي اسو، ما رايكم في ذلك؟ ما رايكم في ذلك؟ كيوس باريثي اسو، ما رايكم في ذلك؟ Genial, todos contentos. Haz la reserva. Genial, todos contentos. Haz la reserva. جيد أو رائع، كلنا سعداء أو الكل سعيد. قم بالحجز. قم بالحجز.
جيد أو رائع. todos contentos كلنا سعداء. haz la reserva قم بالحجز. وكان هذا آخر جملة. حتى لهنا كنكونوا انتهينا من هذا الحوار واللي خصصناه لكل ما يتعلق بالباكاسيونيس بالعطلة. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم، ومره اخرى كنقول لكم رمضان مبارك سعيد، والله يدخلوا عليكم بالصحه والهنا وبكل ما كتمناو. هذا الدرس هذا هو درس كيضم مجموعه من الكلمات والمصطلحات الجديده اللي خصنا نعرفوها، بالاضافه الى جمل اللي عندها علاقه بالطبيعه وبالتخييم الى اخره. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم، واذا عجبكم ان شاء الله غادي نحاول نعمل لكم حوار اخر ان شاء الله الى كتب. الى ذلكم الحين اقول لكم